مرحبا بكم. سنستعرض لكم آلية التسجيل في برنامج الغرير للمفكرين اليافعين. لتسجيل عضوية جديدة يجب عليك النقر على هذا الخيار، وهو اضغط هنا للتقديم. ستظهر لك الخطوة الأولى من أصل 3 خطوات، والتي تتضمن المقدمة لمعلوماتك الشخصية. قم بإدخال الاسم الأول، ومن ثم اللقب، وهو الاسم الثاني أو العائلة كيفما تشاء. ومن ثم اختر جنسيتك من القائمة المعروضة، وأيضا بلد الإقامة وعمرك. إذا كان لديك رمز التسجيل من أحد شركائنا، يمكنك إدخاله بحق كود التسجيل بعد النقر على خيار نعم. وإذا لم يتوفر لديك، يمكنك الضغط على خيار لا، ومن ثم الضغط على زر وافق. الخطوة الثانية هي صفحة الشروط والقوانين، والتي تمكنك من استخدام منصتنا والاستمرار بها. ويجب أن تقوم على قراءة جميع هذه الشروط والقوانين بعناية لتتمكن من استكمال عملية التسجيل، ومن ثم وضع إشارة الصح على ال4 خيارات أدناه، والتي تتضمن الموافقة على قوانين الاستخدام المقبولة، الموافقة على قوانين الخصوصية، الموافقة على قوانين وشروط الاستخدام، والتأكيد بأن عمرك هو 13 سنة أو أكبر، ومن ثم النقر على أنا موافق. الخطوة الثالثة والأخيرة هي صفحة تفاصيل المستخدم، حيث سيظهر لك تلقائياً الاسم الثلاثي الذي أدخلته في الخطوة الأولى، ويمكنك أيضاً التعديل عليه، وهو الاسم نفسه الذي سيظهر الشهادة الخاصة بك عند استكمال أي دورة من دوراتنا. ومن ثم إدخال الجنس، وسنة الدراسة، ونوع المدرسة. والآن سننتقل إلى الجزء الآخر من هذه الصفحة، وهي خيار وسائل التواصل، حيث يمكنك اختيار التحقق من حسابك إما بهاتفك أو بريدك الإلكتروني، ولكن لن يتم قبول أرقام إلا هواتف منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا فقط في الوقت الحالي، فكن حذراً عند كتابة بريدك الإلكتروني أو رقم هاتفك. ويمكنك في خيار الهاتف الجوال أن تتلقى رمز التأكيد من خلال الواتساب أو من خلال رسالة نصية قصيرة. ولإدخال رقم هاتفك يجب عليك أولاً اختيار البلد، ومن ثم إدخال رقم الهاتف الخاص بك. والآن ننتقل إلى آخر جزء من عملية التسجيل، وهو بيانات تسجيل الدخول الخاصة بك. اسم المستخدم يجب أن يكون باللغة الإنجليزية، ولا يسمح باستخدام المسافة بين الأحرف، لذلك كن حذراً عند إدخاله. أما كلمة المرور يجب عليك أن تقوم على تأكيد كلمة السر مرة أخرى. كما ترون الآن، لجعل كلمة السر أقوى، أضف الحروف الكبيرة مطلوبة فقط للغة الإنجليزية، فيمكننا تغييرها وإعادة تعيينها مرة أخرى. ومن بعد ذلك سيتفاعل تلقائياً هذا الزر، وهو زر الإرسال. بعد هذه العمليات يمكنك الآن الضغط بأمان على هذا الخيار. والآن نصل إلى آخر عملية في عملية التسجيل، وهي عملية تأكيد معلومات التواصل الخاصة بك. كما ترون، سوف تصلك رسالة نصية قصيرة عن طريق الهاتف أو من خلال البريد الإلكتروني، وقد قمنا نحن باختيار البريد الإلكتروني، فسنقوم الآن بوضع رمز التحقق الذي تم استلامه من خلال البريد الإلكتروني. إذا تم تسجيل خروجك أثناء انتظار رمز التحقق الخاص بك، فقم بتسجيل الدخول مرة أخرى باستخدام اسم المستخدم وليس البريد الإلكتروني. سنقوم الآن بإدخال رمز التحقق الخاص بك، والذي تم استلامه من خلال البريد الإلكتروني الذي قمت بتسجيله لدى المنصة. ومن بعد ذلك الضغط على خيار إرسال. كما ترون الآن، هذا الكود غير صحيح، قد يكون منتهي الصلاحية، أو ربما قمت بإدخال الكود الخاطئ. يرجى طلب كود جديد.
سنقوم الآن بإعادة إرسال الكود مرة أخرى. لقد قمنا بإدخال رمز التحقق الخاص بنا، ومن ثم قام بإدخاله على الصفحة الخاصة بحسابي. والآن بعد إكمال عملية التسجيل في برنامج الغرير للمفكرين اليافعين، سيوجهك النظام إلى هذه الصفحة، وهي الصفحة الخاصة بحسابك، حيث يمكنك من خلال زر القائمة الذهاب إلى إعدادات الحساب وتعديل أي معلومات تتعلق بك، من حيث الاسم الثلاثي، اسم المستخدم، كلمة السر، ووسائل التواصل. يمكنك أيضاً الخروج من حسابك الخاص عن طريق زر القائمة ومن ثم الضغط على الخروج. وعملية التسجيل الآن أصبحت من خلال اسم المستخدم وليس البريد الإلكتروني وكلمة المرور التي قمت على إنشائها خلال عملية التسجيل. لنجرب ذلك، ومن ثم الضغط على سجل الدخول. نعم، لقد نجحنا في الدخول مرة أخرى إلى حسابنا الشخصي. إذا واجهتك أي مشاكل يمكنك مراسلتنا عن طريق هذا البريد الإلكتروني، وهو support@youngthinker.org. أتمنى أن يكون هذا الشرح قد نال إعجابكم. دمتم بخير.